كروكات، بس احنا يعني هنحط له شويه دقيق وشويه بقسماط. عايزين الاتي: عايزين نص كيلو بطاطس مسلوقه ومهروسه، عايزين نص كوبايه بقسماط، نص كوبايه دقيق، عايزين بيضه، ملح وفلفل ورشه جوز الطيب، وعايزين بقى جبنه نحطها جوه البطاطس، بس يفضل دايما انها ما تكونش مبشوره، لان لو مبشوره كده بتحسوها بتتشعب. هناخد بقى البطاطس اللي عندنا نحطها كده هنا، وهنحط معاها يعني انا هحط تلت كوبايه دقيق وتلت كوبايه بقسماط، مش نص ونص، ونشوف من القوام كده هنشوف لو هنكتفي بيهم ولا هنعوز نحط اكتر. وهنحط البيضه، هنحط شويه ملح، رشه فلفل، وهنحط جوز الطيب رشه تدي طعم حلو. هنخلط بقى كل الحاجات دي مع بعضها يا جماعه، بس عايزين الاول ناخد الجبنه بتاعتنا اللي عندنا ونقطعها لمكعبات يعني بهذا الحجم تقريبا كده، كده يعني تقريبا قد كده الواحده، تمام. هنبتدي بقى نخلط دول مع بعض. حسيت ان هما يعني ممكن تتحمل شويه كمان، نكمل احسن نص كوبايه الدقيق اللي عندنا، خلينا نكملها، بس مش هحط بقيه البقسماط، هحط بس تلت كوبايه. كده حاساها كويس يعني، كده لطيفه جدا. خلاص مش هنحط، هنحط بقى يعني عايزين تكملوا بقيه البقسماط اوكي، بس انا شايفاها بتلت كوبايه ممتازه. خلاص دلوقتي هنعمل ايه بقى؟ هناخد البطاطس بتاعتنا دي وهنبتدي نعمل كور الحجم اللي انتوا عايزينه. طبعا نعملها كده، نعمل زي تجويف كده في يعني كده في النص، وبعدين هنقفل عليها بهذا الشكل. ده كده شكلها اهي. هكمل انا دول بقى، لان بعد كده هنحطهم في البيض والبقسماط وبعدين هنقليهم. دلوقتي حطيناهم في البيض والبقسماط بعد ما خلصنا، وهنبتدي بعد ما خلصت تكويرهم يعني، وهنبتدي بقى دلوقتي نقليهم في الزيت السخن. ادي الزيت عندنا هنا اهو، خلينا نشيل دي من قدامكم علشان تشوفوا. نحط بقى الكروكات بتاعنا في الزيت. طبعا دي من الحاجات اللي بتقدروا تعملوها وتشيلوها في الفريزر لغايه ما تعوزوا تستعملوها، بتشيلوه بتطلعوها من الفريزر وبتقلوها عادي. طبعا في رمضان كتير بنبقى محتاجين الحاجات اللي هي بتخلص بسرعه دي. بس تاخد كده لون ذهبي حلو، تبقى هي كده خلصت معانا. الطريقه دي حلوه للي دايما بيشتكوا من ان البطاطس بتفتح معاهم في القلب، البطاطس اللي بتتحشي، فدي لطيفه. شويه دقيق شويه بقسماط وبتبقى ممتازه، ولا هتفتح ولا حاجه. واديكم معانا هتشوفوا. شوفوا يا حبايبي ازاي لونها ذهبي وجميل، ولا فتحت ولا اتشققت ولا الجبنه طلعت ولا اي حاجه اهي، شايفين؟ خلاص يمكن احنا اللون ده كده
عايزينها قدمة شوية. اوكي بس انا شايفة لونها كده حلو.